السلام عليكم اخوتي، مرحبا بكم ثاني في فيديو جديد. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ديما ال motivation معكم الخوت، اي حاجة كنديروها كنبارطاجيوها. البارح بوستيت واحد الفوتو في الانستغرام، باقي نلوح لكم فيديو عليها. انا سفيان كما كتشوفوا، انا سفيان بدينا l'entraînement ثاني، هادي دابا 15 يوم، 15 يوم ديال l'entraînement. راه شفتوا ال niveau ديالنا فين وصل، يعني 15 يوم انك تشد واحد 15 يوم programme ديال الماكلة وقاد المسائل ديالك وقاد الوقيته ديال l'entraînement ديالك، راه غتوصل فيها. حنا 15 يوم وصلنا داك ال niveau ان شاء الله، وباقي ان شاء الله لقدام. كاع العجب شي. واش الدراري كي دايرين؟ كلشي بخير. البارح راه تفاعلوا الدراري بزاف مع عند سالم وعندي نيت، صيفطوا ليا كيفاش درتي لها في 15 يوم. حنا كنعرفوا بلي كيفاش درتي ليها انت في 15 يوم ديالك. واخا حنا غادي نعطيوهم مراحل باش تعرف هادي ما كاينش حتى شي واحد ما عرفهاش. كنا عندنا واحد ال mémoire، واحد الذاكرة عضلية، ال muscle ديالنا كيبقى عاقل على كلشي. bien sûr les poids اللي عطيتيه، الخدمة اللي عطيتيه، كلشي كيبقى عاقل عليه. حنا اش درنا؟ بدلنا la méthode d'entraînement وال programme ديال الماكلة déjà شادين عليه من ال confinement، يعني ما بدلناش. بقات الماكلة نقية، ماشي خربقناها ولا شي حاجة، بقات الماكلة نقية. ولكن اش كتزاد ديك la graisse اللي ماشي هي هذيك la graisse الباس، هذيك اللي كتكون في la masse عادية. وبدلنا la méthode d'entraînement، بقينا غاديين. bien sûr غادي تعيا، bien sûr غادي تلقى مشاكل حتى في ال cardio، كيشدوك les crampes، ولكن automatiquement دخلنا في السيمانة الثانية بدا le corps كيستجب، la pompe بدا كطلع، كلشي بدا كيطلع. حتى البارح، يعني حتى البارح اللي بالضبط 15 يوم صورنا هذيك التصوير، تجاوبوا مع الناس والحمد لله كانت résultat زوين. المهم كما قلت لكم كلشي راه في ال programme ديال الماكلة وال programme ديال l'entraînement. قاديتي ال programme ديالك راه تمشي مزيان، ما قاديتيش كتفلا ولا كدير هكا وهكا راه ما عمرك كتوصل، ما كتوصل لشي حاجة. واخا تاخذ كاع les suppléments والو، واخا تاخذ كلشي في التنظيم، الا نظمتي كلشي عندك راه تمشي مزيان. وحاجه واحدة اخرى قبل ما نتفرجوا الدراري في la vidéo، حتى la métabolisme راه ملي كتاكل الوجبات ديالك منتظمين من الصباح حتى العشية، راه المعدل الحرق يعني الايض ديالك اللي كيحرق راه كيكون مقاد. راه الا مشيتي خربقتي من هنا ومن هنا راه مشيتي ما عمرك تحلم تحرق مزيان. ديما الوجبات ديالكم خذوهم في الوقيته ديالهم اللي خصك تاكلهم. الا غاب الله كتعطل الوجبات ديالك وكتاخذهم غير الوقيته اللي بغيتي، راه ما عمرك غتوصل داك ال niveau اللي بغيتي. وراه في اي حاجة حتى les compléments تاخذوهم في الوقيته اللي كتاخذوهم. ولكن انا كنوصي ديما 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 الدراري على التغذية، هي المهمة بزاف. الا كانت التغذية مهمة بزاف راه مزيانه. المهم الخوت كما قلت لكم ديما ال motivation ان شاء الله. وهذه غير 15 يوم ان شاء الله، باقي ثاني شي ان شاء الله، باقي الحرب ديالك باقي بزاف. كاع داكشي اللي وصلنا ليه يعني في 15 يوم كان غير بداية زوينة يعني، وكان le corps ديالنا باش يستجمع مع 15 يوم راه ما ساهلاش. راه جالسين 5 شهور، يمكن هو سالم جالس 3 شهور، انا راه 5 شهور، يعني 5 شهور وجا le corps ديالي جا السيمانة الثانية هو يقول لي هاني معاك راه مزيان. وباقي ان شاء الله des vidéos مزيانين، باقي les exercices مزيانين. راه كما قلت لكم حتى في la chaîne عندي قلت لكم الدراري راه غادي نوريكم، حيت انا كنلعب ال physique، يعني غنوريكم كيفاش الحزام ديالكم يصغار، كيفاش بزاف ديال الحوايج، كيفاش تخدموا في التغذية ديالكم، الاسرار اللي تعاونوا بهم. وراه سام حتى هو راه ما عنديش شي قصة bien sûr، غادي نوريكم بزاف ديال حنا اي حاجة راه كنلوحها لكم باش تستافدوا، اي حاجة كنديروها راه كنبارطاجيوها معكم، ما نخبيو عليكم حتى شي حاجة. خليكم مع الفيديو هذا ديال سيبورتيو كتاف واحد الفيديو زوين ديال الكتاف. نتمنى تستافدوا الخوت، وان شاء الله نشوفكم ثاني في الفيديو الجاي. تحية لكم.